انانيه. احنا في الاحتراف كاينه الا الاسم. انت des شركات déficitaires، شركات عندها ديون، كيفاش احتراف؟ ماشي احتراف، انت مازالك تسنى subvention تاع الولاية وتاع واسمو تاع DJS، هذا هو الاحتراف؟ ماشي احتراف. علاش يقول لك انا بالنسبة لي انا ما كاين واحد الدولة trois équipes هكذا راهم في الاحتراف الحقيقي، وثاني عندهم كما قال لك الشيخ عندهم مشاكل تاع الديون تاع la CNAS تاع tu vois. هذه ماشي احتراف، هذه انا ليا لسنا محترفين.